بيصير العلامات في ناس طلعت لهم وناس مش طلعت لهم. انا خلص تقريبا الغالبيه باقي بحدود 19 او 18 طالب مش وقت. يعني بصراحه يعني عدد الطلاب تقريبا بحدود فوق 90 طالب. يعني انا معطيني منصب انا والدكتور جهاد السعدي اللي هو اكاديمي وانا اداري، هو عنده 50 طالب، انا عندي 170 طالب. تقول لرئيس الجامعه عفاف بقول لك لا مش دخل العدد، انت بتدرس 6 ساعات وبدرس 6 ساعات دخل العدد. فمشكله يعني جانب يعني معظم النهار الواحد بيجي من اربد بقعد اداري ومطلوب منه ما يسيبش شيء من التصحيح غير يسكر الباب وبقعد يصلح. فعذرا يعني للتاخير، بس اللي باقيين بحدود يعني بالضبط يعني 18 19 طالب. عشان في ناس نزلت علاماتهم في ناس لسه. اوكي؟ ما بعرف. انا خلصت امبارح، انا نمت امبارح الساعه 1:30 الليل وانا صليت. مش قادره اشوف يعني صراحه. شو بدي اعمل لك؟ بالاخر طفيت، بطلت اقدر استوعب يعني بعد هيك بصير اخلص التصليح. هلا بشوف الله كريم. بلكي اليوم، جزء اليوم. جزء بعد شوي، لا بعد شوي مستحيل، لانه انا تركت المغلق تقبل عشان ما اقولش بقعد اصلح. لانه في عندي محاضرات اليوم، انتوا في مجموعه ثانيه. دكتوره هلا الواجب سالت كلمه بدك ولا ألف؟ شو مكتوب؟ شو مكتوب؟ بترجعي انا مش متذكره، بترجعي لفي امين بكفي لك عدد، هلا زائد ناقص 10% اتس اوكي، بس اكثر من هيك رح انقص علامات طبقا لا يعني طالب. هلا العلامات عليها 5 علامات. سوري العدد كاونت عليه 5 علامات، لاحظتوا؟ التزام عليه 5 علامات. طالب ما التزمش راحوا عنده 5 علامات. سامحوني في مشكلة. بس بيكتبوا حطوا الدنيا كلها في طلاب رابع كتم بيس كتم بيس كتم بيس، لا كل الفيديو كل الانيوال ريبورت موجود مرة ثانية كرر يعني. كيف هذا جهاز الاوبريشنز يعني هذا يجي على الفاينل مش دارسه مصيبه. هو تشابتر 6 طبعا انتم مطلوب منكم طبعا تشابتر 3 و4 بس هذا عليه نصيب كبير هو والتشابتر دورة. الشغله الثاني انه معظم الطلاب حتى اللي جابوا علامات مش كويسه على فكره، يعني في طلاب شايفين علاماتهم مش بزياده. معظم الطلاب حتى اللي جابوا علامات مش كويسه اللي جابوها بكتابة الخير. يعني كتابة الخير يعني الحمد لله معظم الطلاب ظبطوا الكتابة، تلاقيهم بس بالجانب النيرتيف الديسكربشن والكتابة خبصوا. خلاف ذلك في طلاب اخذوا علامات كاملة بالدورة، الدورة المستندية كاملة، دورة شو اسمه الدورة المالية اللي هي أو الدورة المحاسبية. بحفظ أنا الحكي شايفين؟ شغلت نص الليل حتى يرد والله صح هيك بحفظ أكثر. هلا الميرشندايزنج اوبريشنز، الميرشندايزنج اوبريشنز هذا مظبط على هاي الناحية. الميرشندايزنج اوبريشنز المحاضرة الماضية انا ذكرت شوي عنها، قلت لكم الشركات احنا عندنا انواع الشركات 3 انواع حسب النشاط. سيرفيس اورجانيزيشنز وهذا واحد من اسئلة TMA على فكرة. TMA how to differentiate between السيرفيس اورجانيزيشنز والميرشندايزنج والشركات مانيفاكتشرينج. هلا اهم صفة انه الشركات الخدمية ما في عندها انفنتوري، عندها قد يكون عندها انفنتوري للسبلايز سبير بارتس، هذا مش انفنتوري. انفنتوري اللي يقصد فيه هو الميرشندايزنج انفنتوري اللي هو انت بتشتري بضاعة بسموها، بضاعة اغراض متاجرة. ميرشندايزنج انفنتوري، ميرشندايز متاجرة. فلما نقول ميرشندايزنج انفنتوري يعني بضاعة لاغراض متاجرة. هلا شو اغراض المتاجرة المقصود فيها؟ انك انت اشتريت اصل you purchased an asset for resale. الانتنشن تبعك هدفك وقت الشراء انك تعيد بيعه واستغلال فرق السعر في البيع.
هلا مثل هيك هذا بسموه merchandising inventory. عشان هيك احنا بنقول لو شركه اشترت مجموعه سيارات، بنقول 20 سياره واحده منهم حطتها للاستخدام فور يوزج بنسميها كار او موتور فيكل او يعني حسب النيه للاستخدام. بينما اذا ال 19 باقيات اشتريتهم عشان فور ريسيل اعاده البيع we call them merchandising inventory. ما بنسميهم سيارات، بنسميهم بضاعه، وهي ما بتكون الا بالشركات الا الشركات التجاريه. اوكي، merchandising organizations اللي هو رح تعرفوها عنه اليوم. المانيفاكتشرنج هي الشركات الصناعيه، الشركات الصناعيه بيكون عندها 3 types of inventory، 3 انواع من merchandising inventory. عندها او الانفنتوري بشكل عام، عندها الرو ماتيريال الماده الخام بتجيبها، عندها الوركينج بروسيس مصنعه يعني تكون مصنع فيها وبيجي نهايه السنه وهي موجوده في ارضيه المصنع. they call it working process يعني تحت التصنيع او نص مصنع. النوع الثالث اللي هو finish goods اللي هو الميرشندايزنج انفنتوري اللي هو بيكون تم الصنع خلص بنوديه على المخزن عشان نبيعه. ثلاث انواع. لذلك الشركات الخدميه ما في عندها انفنتوري ميرشندايزنج، الشركات التجاريه عندها نوع واحد، والشركات الصناعيه عندها 3 انواع. هلا الشركات الخدميه ما عندهاش بالمره انفنتوري، عندها مخزون بس مش مخزون لاغراض البيع المتاجره. قد يكون عندها مخزون بمقلب قرطاسيه سبلايز انفنتوري، قد يكون عندها مخزون للسبير بارتس لقطع الغيار، مش تجاري، هذا مش لاغراض المتاجره، هذا لتبديل قطع الغيار. تمام؟ هلا اليوم رح نتكلم عن الشركات التجاريه فقط بالشيء اللي بجد عن اللي اخذناه في الدوره المحاسبيه الكامله. اسلوب كتابه القيد وحده، بعدنا متعلمين طريقه كتابه القيد الديبت والكريدت سايد، بعدنا بنحكي عن نفس الانواع السته اللي اخذناهم الاسس لايبيلتيز، الكابيتال، الدروينجز، الريفينيوز والاكسبنسز، وعن الكونترا تبعت الاساسيه الاكوميليتد ديبريشيشن، كله نفس اللي اخذتوه. هلا بس رح تتعرفوا على الاشياء الجديده في الموضوع، يعني اي شيء بيختلف الشركات الخدميه عن التجاريه رح نحكي عنه. تمام؟ رح ناخذه تباعا. اول شيء هو في الكتاب جايب لكم فاتوره، رح احكي لكم شوي عن انواع الشركات اللي بيناتهم. شغال هذا؟ هلا ميرشندايزرز شركات التجار تعريفهم businesses that sell a product to customers. هلا رح نتعرف على الحسابات رح تدخل معنا. additional accounts of merchandising. في البالانس شيت رح يدخل عنا حساب جديد هو اسمه inventory. تعرفوا في البالانس شيت بيكون في assets liabilities و owners equity بس او الكابيتال. هلا الانفنتوري هو asset لانه owned by the business and have future benefits. تعريف الاسيتس البيسك اكاونتنج ايكويشن اجاكم في الامتحان، انا مش عارفه في ناس مش كاتبين بيسك اكاونتنج ايكويشن. هاي الحلقه 4 علامات اللي كان يكتب بس الايكويشن كثير ولا اشتركوا لي بالاجابه فاضيه، مش عارفه شو يعني. بتعرف شو البيسك اكاونتنج ايكويشن قعدنا فيها بجوز اسبوعين او 3، احنا بنحكي عن البيسك اكاونتنج ايكويشن صح؟ زياده ونقصان مش عارفه. الانفنتوري هو asset تعريفه owned by the business and they have future benefits. هلا لانه expected to be converted انه يتحول into cash within 1 year or operating cycle whichever is longer، معناته هو يعتبر current asset الانفنتوري، لانه انا بتوقع لما اشتريه حسب النيه تبعتي انه ابيعه خلال دوره النشاط احوله لكاش ما يضله مجمد. في الحسابات الانكم ستيتمنت رح يجد عنا حسابين، حساب اسمه سيلز ريفينيو هو نفس الريفينيو اللي تعلمتوه سيرفيس ريفينيو، باختلاف الشركات الخدميه بيكولت سيرفيس ريفينيو، الشركات التجاريه بسموه سيلز ريفينيو، التجاريه والصناعيه بسموه سيلز ريفينيو، يعني اختلاف مسمى بس فهو ريفينيو بيمشي عليه نفس اللي ماشي على الريفينيو. طبيعته كريدت النورمال بالانس it should be closed at year end صح؟ نعمله ديبت عشان نسكره، وبيظهر عنا في الانكم ستيتمنت وما بيظهر في البوست كلوزنج فاريبلز لانه بيكون اوريدي كلوزد، يعني نفس اللي اخذناه. هلا الكوست جود سولد شو هو اكسبنس. هلا تعرفنا الانفنتوري شايفين كيف؟ يعني انا بعطيك بس الشيء شو نوعه، يفترض انك انت الدوره المحاسبيه تبعته تكون تعلمتها وعارفها.
فالكوست اوف سولد اكسبنس شو نورمال بالانس؟ ديبت كلوز ات يير اند يقتل كلوز نعمله كريدت لانه يعتبر تمبرري اكونت حساب مؤقت. هل بيظهر في البوست كلوزنج ترايل بالانس؟ لا ما بيظهر. اوكي؟ وين بيظهر في اي قائمه؟ في الانكم ستيتمنت. هلا اوبريتنج سايكل للشركات التجاريه اطول من اوبريتنج سايكل للشركات الخدميه. الشركات الخدميه كل اللي بتعمله انها بتقدم الخدمه يا بتقبض بعدين. هلا اذا قبضت انتهت الدوره، خلص قبضنا فلوسنا انتهينا. احنا الدوره بتبدا من انك انت تشتري الاشياء تقدم فيها الخدمه، تقدم الخدمه ترد تلف وتقبض فلوسها. هلا ممكن تقدم الخدمه وما تقبض فلوسك، بتصير اكونت ريسيفبل بعدين تقبض فلوسك. هاي دورة النشاط للشركات الخدميه. الشركات التجاريه اطول شوي والصناعيه اطول واطول كمان. هلا الشركات التجاريه اول شيء بيكون عندها كاش، شو بتعمل؟ تشتري انفنتوري. هي اشترت انفنتوري، بعد ما تشتري انفنتوري بتبيعه، قد انها تبيعه كاش خلص تحولنا لكاش، او بجوز تبيعه اون اكونت فبيكون اكونت ريسيفبل. اذا حصلته بترجع تقبض الكاش. هاي دورة النشاط. هلا ليش طول عن الشركات الصناعيه الخدميه؟ لانه ما كان في عنا انفنتوري بالشركات الخدميه، يعني ما في شيء بتخزن، ما في حدا عنده الخدمه تخزن. اوكي؟ هلا في عنا برضه المحاضره الماضيه قلنا في عنا نوعين من انواع الانفنتوري سيستم. طريقه بسموها البيريوديك انفنتوري سيستم، طريقه بسموها البربتشوال انفنتوري سيستم. بيريوديك من بيريود دوري، نظام الجرد الدوري. البربتشوال بسموه نظام الجرد المستمر، كونتينوس مستمر. هلا رح ناخذ التنتين. بالنسبه للبيريوديك goods counted periodically to determine quantity. هلا في البيريوديك شو معناته؟ انا بيكون في عندي اعتبروا هذا الباب هو باب المخزن. هلا المخزن هذا موجود فيه بضاعه من العام الماضي. تمام؟ هلا البضاعه الموجوده في العام الماضي نفترض فيها كان بحدود 3000 دينار، ما قيمته 3000 دينار في المخزن. تمام؟ هذا بيجيني انفنتوري. هلا شو بصير عاده؟ انه بيكون عندي beginning inventory هاي البيريوديك. بيكون عندي beginning inventory وانا بدي افترض انه المخزن beginning، نفترض احنا الفتره تبعتنا شهر او سنه بتبلش من 1/1 تنتهي 1/30/12. هلا البيجينينج انفنتوري تبعي هو 31/12/2013 اللي هو نفسه 1/1/2014. نفترض انه كان عندي في المخزن ما قيمته 3000 دينار. خلال السنه انا بكون عم بسجل اني اشتريت بضاعه، فنفترض انه during the year كان عندي purchases. هاي البيرتشيسز كانت عده عمليات صفقات شراء، بجوز مره واحده، بجوز عده مرات. اشتريت ما قيمته 10000. كم صار عندي؟ انا بفترض انه المخزن فيه 13. طيب جيت نهايه السنه، شو هاي الطريقه؟ انه ما بيسجل البيع، هو شو بيعمل؟ بيعمل جرد، بس بيعمل جرد بيسجل المشتريات بس. هلا في عنده البيجينينج اللي هو اللي جرده العام الماضي، يعني كل نهايه فتره بيجرد، فنهايه الفتره يعتبر بيجينينج للفتره اللي بعدها. كل نهايه فتره بيجرد بتكون بيجينينج للفتره اللي بعدها. هلا البيجينينج انفنتوري كان عنده 3000، اشترى خلال الفتره ما قيمته 10000، صار عنده 13000. 13000 في مصطلح بسموه، مش شرط تكونوا يعني، بس هو بسموه goods available for sale، يعني متاح للبيع. goods available for sale، بضاعة متاحة للبيع. تمام؟ هلا أنا بفترض إنه في 13، جيت أنا نهاية السنة عملت كاونت يوم 31/12/2014، نفترض 2014 خلصت. جيت نهاية السنة عملت جرد. لما عملت جرد لقيت بس عدد الكمية الموجودة في المخزن هو ضايل 5000. معناته وين راح اللي كان عندي 13؟
ضل عندي 5. ال8 هدول شو هن؟ good sold. بالضبط. cost good sold. قبل شوي شفت الكلمة اللي كانت مش expensive شو اسمها؟ cost of sales أو cost of goods sold. cost of goods sold. لاحظوا إنه هاي بتكون نتيجة جرد معي؟ وهاي بتكون مسجلة بالريكوردز، مسجلة كتكاليف. الاني انفنتوري اللي هي عملية الجرد بنعملها بنهاية الفترة. هلا ممكن نعملها بفترات عشان نعرف العدد قديش ضل عنا. لو أنا ما عملت جرد بقدر أعرف قديش تكلفة البضاعة المباعة؟ أنا مضطرة أعمل جرد. فعشان هيك طريقة البيريوديك goods counted periodically to determine quantity أو to determine cost of goods sold. لو ما عملت عملية جرد لا الأول ولا آخر ما بقدر أعرف قديش بعت. أوكي؟ فعملية الجرد physical count of inventory is part of accounting cycle. هي جزء من الدورة المحاسبية. تخيل ما حسبت الكوست اوف جودز سولد شو بصير؟ بتقدرش تكمل الانكم ستيتمنت. ما كملتش الانكم ستيتمنت ما طلعش عندك نت انكم ونت لوس، معناته بتقدرش تكمل الاونرز ايكويتي ستيتمنت. الاونرز ايكويتي ستيتمنت ما قدرتش تكملها، معناته بتقدرش تكمل البالانس شيت. اذا اعرفوا هي الفكره. اذا العمليه اللي عملتها او اذا الخطوه اللي I didn't do it اللي هو الترانزاكشن اذا ما عملته ادى لاني انا بقدرش اكمل الفاينانشال ستيتمنت. This is part of accounting cycle. هي جزء من الدوره المحاسبيه. وبالتالي اجى اجراء اجباري. الفيزيكال كاونت از obligatory procedure. هلا نشوف بطريقه البيربتشوال. طريقه البيربتشوال لا. طريقه البيربتشوال بيكون في عندهم سجل. هاي البيريود. السجل بيكون عباره عن دفتر مسطر. هذا الدفتر بيكون مكون بهالشكل ديت محطوط فيه البيرتشيسز، محطوط فيه السيلز، طبعا كله بالكوست. هون كوست اوف بيرتشيسز، كوست اوف سيلز. والكوست اوف سيلز معناته عم بحكي عن كوست اوف جود سولد وكوست اوف سيلز. وبكون عندنا في الاخر البالانس اللي هو الانفنتوري. البالانس برضه كله بالتكاليف. هلا كل واحدة من هدول بقسمها 3. كل واحدة من هدول بقسمها 3. عبارة عن ايش؟ سجل. هذا بسموه على فكرة سجل إحصائي. هذا مش سجل محاسبي. It's not an accounting report. It's بسموه عادة statistical record أو financial record. سجل مالي بس مش سجل محاسبي. المحاسبة لازم يكون في ايش؟ ديبت وكريدت. شايفين الغلطة اللي غلطوها في ناس غلطوها لما عملوا كاش فلو ستيتمنت. احنا اتفقنا على انه الستيتمنت زائد ناقص صح؟ ما في ديبت وكريدت. قلنا ديبت وكريدت بس للاكاونتنج ريكوردز. الجورنال، الليدجر وترايل بالانس بس. هدول الثلاثة هن اللي جزء من الدورة المحاسبية هن اللي بنستخدم فيهم ديبت وكريدت. زائد وناقص في الفاينانشال ستيتمنتس. هلا هذا لاحظوا ما في ديبت وكريدت. هلا شو هدول المربعات اللي بالنص؟ هذا بكون كاتب النمبر اوف يونتس، الكوست بير يونت، وهون التوتال هيك. نمبر اوف يونتس، الكوست اوف يونتس، والتوتال. نمبر اوف يونتس، cost per unit total. هذا السجل رح ناخذه تفصيل اكثر بشابتر 6. يعني هذا موضوعنا في شابتر 6 how to prepare perpetual records. التفاصيل تبعتها. بس ميزة هاي التفاصيل ايش؟ انه بيكون في الاول اذا حطيت انا مثلا 1/1/2014 بكون حاطه هون انه انا عندي نفترض 300 وحدة، كل وحدة قيمتها 10 دنانير، تطلع معي كم؟ 3000. فهي كأنها ايش؟ beginning balance. ببين 1/1/2014 beginning balance. اشتريت، عندي مشتريات purchases، نفترض اشتريت فوقيهم كمان هدول بناخذهم تفاصيل هم ال 10,000. نفترض اشتريناهم على دفعتين، الدفعة الأولى سوري purchases بدون ما نكتب هيك. نقول مثلا يوم 15/4/2014
انا اشتريت ما قيمته 500 وحده، كل وحده ثمنها 11 معناته 55 5500 5500 وحده.